غير رجعي، راه ما كاينش اللي هذيك، كنواعدك على نصيره، كتجي نصيره ما تلقاينيش، وديك الساعة تجي تندمي، تندمي يا نصيره. السلام عليكم الاخوان، تبارك الله على الجميع. الاخوان، السيدة هذه مسكينه جينا عندها راه بكاتنا. الاخوان، حضرنا بزاف ديال الحالات الانسانيه، ولكن هذه الحالة هذه اللي حضرنا لها اليوم حاله راه غريبه. السيدة مسكينه راه البنت ديالها توضرات لها، عندها 17 سنه، ودابا هذه سيمانه من توضرات وكثر من سيمانه، ياك؟ شحال بالضبط يكون ديال؟ هذه شي 12 يوم. هذه شي 12 يوم الاخوان ملي توضرات. يعني السيدة راه غير ربي اللي عالم بها. انا سعاد، كنسكن في حي زليليك، ومشات لي البنيته هذه شي تكون نهار الثلاث الاخرى. منين خرجت وصلها الاخ ديالها المحطة ديال الطاكسيات المسيره، ما ولاتش. ودابا انا كنطلب منكم يا ربي غير ترجعوا لي غير بنتي. انا راني قلبت في السبيطارات، قلبت في الطيب ديال الموتى، ما خليت حتى شي بلاصة فين قلبت، والو ما لقيتهاش. انا كنطلب منكم ترجعوا لي بنتي، بنتي ترجعوا لي. انا بغيت غير بنتي، يا مرا شاداها يا راجل شادها، يرجعوها ليا. راني مشيت ما خليت فين مشيت، مشيت حتى لعند وكيل الملك باش ندير déclaration، والو ما كاينش كاع الاثر ديال هاد البنت. كنطلب منكم اللي عنده يا مرا يا بنت تلقى ليا، راني محتاجاها، ولا عارفه اني مريضه بالقلب ودايره العمليه، راه تجي ما تلقانيش كاع. كنطلب منكم تجي غير ترجع. انا بغيتها، ما ندير حتى شي حاجه، ما نضربها من اذيه، ما حتى شي حاجه. نصيره يا شي راه خوتك كلهم وحشينك، وانا ما بقيتش نصبر بلا بيك. نصيره كي عرفاني راك انت اختي صاحبتي، كنرجع انا وياك ما كتفرقوش. نصيره نصيره، والله يسر سيدنا، والله يشافي هادشي اللي كاين، والله يجازيكم بخير. اللي شاف هاد البنيته نصيره، نصيره غير رجعي، راه ما كاينش اللي هذيك، كنواعدك على نصيره، راه الا هاد لك شي واحد شي حاجة نخرج انا وياك على نصيره، راني كنواعدك على نصيره، غير رجعي، غير رجعي، غير خوتك، راه كتجي نصيره ما تلقاينيش، وديك الساعة تجي تندمي، تندمي يا نصيره، راكي عارفه اني مريضه وعارفه اني ما كنقدش على فراقك يا نصيره. الله يجازيكم بخير. دابا اللي عنده يا مرا يا ولد يطلق عليا، راني ما عندي لا حتى شي حاجة، غير يصيفطوها غير نشوفها قبل ما نموت وما نشوفهاش. الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير. لا ديكلاريت عند البوليس، ديكلاريت عند الجدرميات، مشيت للاطباء، ما خليت حتى شي بلاصة اللي ما مشيت لها، والو ما كايناش كاع الاثر ديالها، الاثر ديالها كاع ما بانش. يا شدها يا ولدي، يا شدها يا مرا، تلقى تجي عند والداتها، هي راه عندها ولادها، هي راه عندها خوتها، تحس بالكبده ويحس بالكبده حتى هو، ما يخلينيش شوية. انا بنتي راه مازال قصير، ماشي شي بنت كبيرة، ما كتعرف حتى شي حاجة، ما كتعرف حتى شي الزنقة، ما كتعرفهاش. دابا كي دايرة الحالة ديالكم نتوما؟ انا من نهار اللي مشات صافي ما بقيتش كنقد لا ناكل، ما بقيت كنقد لا نعس حتى شي حاجة، كنفكر كنقول راهم قتلوها، راهم ذبحوها، راهم داروا لها، صافي الحياة ديالي وقفت، الراس ديالي ما كنعش بالليل كاع، كان مازال كنفكر به. شي 17 سنة هكاك، والو ما كاينش اثر ديالها، والو، بحال اللي هز البنت. واش كانت كتقرا ولا كتخدم؟ لا ما كتقرا ما كتخدم، جالسة غير في الدار، ما عمرنا درنا لها شي حاجة، ما كنضربها ما كتعدى عليها ما حتى شي حاجة، كنخرج انا وياها بحال اختي بحال بنتي اختي، كلشي فيها. صافي هزات الزرا، ما درنا لها حتى شي حاجة، ضربناها ولا شي حاجة. ركبت في طاكسي، ركبت في طاكسي من بن سوده للمسيره، من تما ما بانش اثار ديالها، ما بانش كاع، من تما ما شفتش بنتي انايا. يا ربي يا ربي يا ربي، يا ربي اللي عنده يطلق عليا، راني راه يحس هو عنده امو عنده اختو عنده كلشي، غير يطلق لي غير بنتي غير نشوفها، راني غادي نموت. راني عارفه اني انا صايرة دايرة العملية ديال القلب، راكي عارفه اني انا صايرة عايشه غير بالبلاستيك، راني لا تحت غادي نموت، ما تشوفينيش كاع، عمرك تشوفيني انا صايرة. الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير. اللي شافها يجي يتصل بيا ولا يتصل، انا نخلي الرقم ديالي، يتصل بهذا الرقم يعيط ليا. الله يجازيكم.